شوف، اكو ناس ما تستحق ان تسامحها، صدقني غلط. شلون اقدر اسامح صديق طعني بظهري، ما قدر الملح والزاد اللي بيني وبينه؟ صديق فد يوم طببته ببيتي وقعدت على مائدتي واكلنا انا وياه سوا وطعني بظهري، زين هذا شلون اقدر اسامحه؟ احنا مو ملائكه، احنا بشر. اني بشر، ما اقدر. اقدر ابتعد عنه، ايه. اقدر ما اجيبه بالطاري، ايه. اقدر انساه، اتهم له، بس لا يراويني وجهه. هو بطريقه وانا بطريقي، ايه. بس ما اقدر اصفح عنه، لا، ما اقدر مطلقا. فمو كل الناس تسامحها.